اجي، كيفاش نقدر نكمل قرايتي في فرنسا؟ واش القراية في فرنسا غالية ولا رخيصة؟ وشنو هما الشروط باش نقدر نقرا في فرنسا؟ كون هاني، في هذا الفيديو غادي نجاوبك على كاع التساؤلات اللي عندك. تبع معايا حتى الاخر. بزاف ديال الطلبة المغاربة كيبغيو يكملوا قرايتهم في فرنسا. الاسباب بسيطه: اولا، قريبه بزاف من المغرب، 2 سوايع ديال الطيارة وانت وصلتي. ثانيا، فيها احسن الجامعات والمدارس العالميه، والدبلومات ديالها معترف بهم في العالم كامل وخصوصا في المغرب. وزيد عليها، تقدر تقرا وتخدم في نفس الوقت، حاجة اللي غتعاونك بزاف ماديا في القراية والمعيشه ديالك. ونزيدك، فاش تكمل القراية ديالك في فرنسا تقدر تبقى فيها بطريقة قانونية وتقلب على خدمة وتستقر فيها كاع الا بغيتي. ودابا اجي نشوفوا بشحال غادي تقام عليكم القراية والمعيشه في فرنسا. بالنسبة للقرايه، فهي كتكون ابتداء من 3000 اورو، وكيكون عندك جوج ديال الاختيارات: يا اما تقرا في جامعات ومدارس حكومية publiques او لا privées. والفرق بيناتهم هو انه التسجيل في الجامعات و les écoles publiques كيكون اصعب شوية وعنده وقت محدد اللي غالبا كيبدا في نوفمبر وكيسالي فيفري. اما التسجيل في les écoles privées، فالتسجيل كيكون على طول العام تقريبا، و la procédure كتكون ما معقداش نسبيا، وكتزيد تعطيك un salaire من الفوق. والحاجة اللي زوينة فيه هو انك تقدر تستافد من ال programme d'alternance اللي فيه تقدر l'école تخلص عليك القراية ديالك وتشوف لك خدمة في ال domaine اللي كتقرا فيه وتزيد تعطيك un salaire من الفوق. واجي دابا ندوزو للمعيشه. فاذا اختاريتي مثلا انك تقرا في باري، غادي تعول على واحد 600، 700 حتى ل 800 اورو في الشهر ما بين السكن، الماء والضوء والماكله ديالك. اما الا اختاريتي شي مدينة اللي خارجه على باري، فغادي تحتاج تقريبا غير ما بين 500 حتى ل 600 اورو في الشهر اللي غادي تكفيك في التكاليف الشهرية ديالك كاملة. وهاد الفلوس، كي قلنا، غتقدر توفرهم كاملين الا قريتي وخدمتي في نفس الوقت. دابا اجي نهضروا على الشروط اللي يخصوك باش تقرا في فرنسا. شوف، ساهلين. اولا، خصك TCF niveau B2 باش يعرفوا ال niveau ديالك في ال français. ثانيا، غيخصك الشروط ديال الفيزا اللي هما ال blocage ديال 85000 درهم وضامن من عائلتك اللي كيفوت ال salaire ديالو 7000 درهم في الشهر. اما بالنسبة للاجراءات الاخرى باش تقرا في فرنسا، فراه ما عندكش علاش تهز الهم، حنا هنا باش نعاونوك فيها خطوة بخطوه. غادي نسجلوك في programme الجامعة اللي بغيتي، وغادي نصايبوا معاك ال dossier ديال Campus France de A à Z حتى يجيك القبول، ومن موراها غادي نتكلفوا لك بال rendez-vous ديال الفيزا وحتى ال dossier ديال الفيزا كامل حتى تخرج لك الفيزا ديالك ان شاء الله. حتى من بعد ما تخرج لك الفيزا ان شاء الله، غادي نبقاو معاك حتى تمشي لفرنسا وتستقر. ودابا الا كنتي انت intéressé باش تقرا في فرنسا، ما عليك غير تعمر ال formulaire اللي كاين في la description وخلي الباقي علينا. وما تنساش، كيف ما ديما، كلشي كيبدا بخطوه.